اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات، وألف بين قلوبهم، وأصلح ذات بينهم، واهدهم سبل السلام، وجنبهم الفواحش والفتن ما ظهر منها وما بطن، واجعلهم شاكرين لنعمك مثنين بها عليك قابليها، وأتمها عليهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل، ونسألك رضاك والجنة، ونعوذ بك من سخطك والنار، ونسألك فواتح الخير وخواتمه وجوامعه، وأوله وآخره، وباطنه وظاهره، والدرجات العلى من الجنة يا ذا العطاء والفضل والمنة. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونسألك من خير ما سألك منه نبيك صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون. اللهم إنا نسألك إيمانا نهتدي به، ونورا نقتدي به، ورزقا حلالا نكتفي به. اللهم إنا نسألك نفوسا مطمئنة ترضى بقضائك وتؤمن بلقائك وتقنع بعطائك. اللهم إنا نسألك قلوبا أوابة لا شاكة ولا مرتابة، ونسألك تحقيق التوحيد والإخلاص في القول والعمل، ولزوم السنة ومنهج سلف الأمة يا رب العالمين، يا أكرم الأكرمين، يا أرحم الراحمين. نحمدك ربنا ونشكرك أن بلغتنا العشر الأواخر من رمضان. اللهم اجعلنا ممن يصومها ويقومها إيمانا واحتسابا. اللهم أعنا فيها على الصيام والقيام وصالح الأعمال، إنك أنت الله الكبير المتعال. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا.
اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم اجعل هذه العشرة مباركة علينا وعلى بلادنا وعلى ولاة أمرنا وعلى إخواننا المسلمين وعلى العالمين أجمعين يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك أن تعتق رقابنا من النار. اللهم أعتق رقابنا في هذه العشر المباركة من النار ورقاب والدينا والمسلمين أجمعين يا رب العالمين. اللهم ما قسمت في هذه العشر المباركة من خير وتوفيق وصحة وعافية وسعة رزق فاجعل لنا منه أوفر الحظ والنصيب، فاجعل لنا منه أوفر الحظ والنصيب. وما أنزل فيها من شر وبلاء وفتنة فاصرفه عنا وعن المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجمع فيها كلمة المسلمين ووحد صفوفهم على الكتاب والسنة يا ذا العطاء والفضل والمنة، وأصلح أحوالهم واحقن دماءهم واحفظ مقدساتهم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اجعلنا ممن يوفق لقيام ليلة القدر. اللهم اجعلنا ممن يوفق لقيام ليلة القدر يا رب العالمين، فيكتب له كل خير وأجر ويمحى عنه كل ذنب ووزر يا رب العالمين، يا من وسعت رحمته كل شيء، يا واسع المغفرة. اللهم أعز الإسلام والمسلمين واحم حوزة الدين واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح واحفظ أئمتنا وولاة أمورنا وأيد بالحق إمامنا خادم الحرمين الشريفين وولي عهده. اللهم وفقهم لما تحب وترضى وخذ بنواصيهم للبر والتقوى واجزهم كفاء ما قدموا للإسلام والمسلمين ولخدمة الحرمين الشريفين وقاصديهما خير الجزاء. اللهم وفق قادة المسلمين لتحكيم شرعك واتباع سنة نبيك صلى الله عليه وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم فرج هم المهمومين ونفس كرب المكروبين واقض الدين عن المدينين واشف مرضانا ومرضى المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اكشف عنا هذا الوباء، اللهم اصرف عنا هذا البلاء بقدرتك يا قوي يا عزيز. اللهم انصر رجال أمننا، اللهم انصر رجال أمننا. اللهم تقبل شهداءهم وعاف جرحاهم واشف مرضاهم وردهم سالمين غانمين. اللهم حصن حدودنا وثغورنا يا ذا الجلال والإكرام. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر لنا ولوالدينا ووالديهم وجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على النبي المصطفى والرسول المجتبى وعلى آله الشرفاء وصحبه الأوفياء والتابعين ومن تبعهم بإحسان وسار على نهجهم وقتفى.